هسه يلا بينتوا. عمي اعذرني، لو ما حبلك كان غسلت هدومك. جاي اغسل هدوم رجلك. اظن انت تغسل هدومك، لا تغسل هدومها بعد. اما عليش الومك؟ اذا انا الرئيس اغسل هدومي بيدي، انت الغير مسلح ما تسويها. بويا كان غير حبلة واخاف على ابني. ولك هاي النسوان تجيب بطن وسبع بطون وعشر بطون ويفلحن ويكنسن ويغسل هدوم، مو مثل الرقيقة هاي من اول بطن وتشمخرت علي. وش راح يجيب لنا ابوي؟ جاي مدهرب مثلكم. لا ابني يطلع كلش حلو. وعلى من يطلع حلو؟ على ابوك المشغبل. ابوي موش مشغبل. لا ابوي انا المشغبل، ابن المشغبل. اقول لكم ما تمشون من قدامي لا اطقكم بعقاله شغبلكم الشغبل. شو تبتوا؟ يلا فرح مشينا. يلا ذي حمشينا، هذا القادر عليه ما للطم ولا الحلق. امشوا قدامي، ابدا اشيل هدوم، امشوا. اشيل هدوم مشانك بويا؟ والنعم مو صرت استاذ من ورا مريتك الحبلة. شو امشي امشي امشي. يلا مشينا يلا.